السلام عليكم، كدايرين بناتي؟ بخير، لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحيحه؟ كلشي بخير؟ نتمنىكم تكونوا على خير، وسمحوا لي لا تعطلت عليكم مع الشغالات والخدمه، والحمد لله كل ساعة وساعتها. وبسم الله، اليوم طلبوا تسليم وصلوا على النبي، وعندنا واحد الفال ديال البشرة البيضاء والحنطيه ان شاء الله يا ربي، وما غاديش نبقى نبخل عليكم ان شاء الله، غير مع الوقت ما كتساعدنيش هادشي اللي كان بناتي. ومرحبا بكم، وراه كتسولوا عليا وكتشجعوني، الله يرضي عليكم. بسم الله، طلبوا الله سبحانه وتعالى. بسم الله، تيسير الله بجاه الله ورسول الله. بسم الله. بسم الله يا ربي. بسم الله، فيكم تخمام بجاه الله ورسول الله. نشوفوا البيضة ولا الحنطيه اللي غتسبق. نطلبوا تسليم البيضة، البشرة البيضاء، طلبي تسليم وسمعي الفال ديالك. بسم الله، بسم الله يا سيدي ربي يا كريم الكرماء. بسم الله، وطلبوا تسليم ومرحبا وصفوا النية بنياتي. البشرة البيضاء تبعي هضرتك الفيديو، سمعي كله على من كتنطبق، ونطلبوا الله يكون خير، الله يفرحكم اجمعين. كي البيضاء كي السمراء كي الحنطيه، حنا كنبغوا الخير لينا ولغيرنا. بسم الله يا ربي، بسم الله تيسير الله. بسم الله، نطلبوا الله وطلبوا تسليم، نطلبوا تسليم رجال الله، نطلبوا تسليم صحاب الكحل، ومرحبا بالجواد وبرجال الله، مرحبا بكم. البشرة البيضاء، واحد السيدة مريضه وهي اصلية بيضاء وطويلة وتشربت في الصحة ديالها، وهي بنت الجواد، وعطاها الله سبحانه وتعالى واحد البركة ديال الجواد ربانية، وهي ما قبلتهاش، ولكن راه مريضه في الصحة ديالها ومألمه. وهاد السيدة راها ماشي بنت، مزوجه عندها وليداتها، ومشات للطبيب وعاودت مشات ومشات، ولكن راه عندها المس، وهي عارفه بان عندها المس ومغيره في ذاتها وماشي لخاطرها ومعصبه ومرونه واحد روينه خايبة. كاين الساعة اللي كتبغي الكالم حدوديه، ما كتبغي حتى حد يدوي معاه. كاين الساعة اللي ما كتعقلش على ولادها بالاعصاب اللي فيها. هاد البشرة البيضاء اللي كنتكلم عليها حينا ما نلوموهاش، الله يجعل ربي يطلق سراحها. هاد البشرة البيضاء بنتي عندك المس، والمس عندك قوي، وهاد المس عندك جمل الميمه اللي هي كان عندها المس مده طويلة، وكان الجواد عطاوها البركة وما شدتهاش، ولكن تلاحت لك انت، وانت راه كتحلمي بالليل بان الشغل بغى يعطوه ليك، وكتحلمي بعض الخطرات كتقفزي، بعض الخطرات مرونة في صحتك. انا كنقول لك بنتي الا كتسمعي الفال ديالك اعطي المس شغلو باش تكيسي على الصحة ديالك، لانك كتشربتي في الصحة ديالك، وتم الدقات ديال القلب كيكونوا بعض الخطرات بحال كينزل لك ال tension، وكتحسي بالدقات ديال القلب ماشي هما هادوك. انا لا سمعتي الفال وكانت عندك النية والقلب صافي، اعطي لجوادك صوابهم بركتهم صداقتهم باش يطلقوا لك سراحك وما يادوش وليداتك، وترجع لك الصحة عادية، لانك متبوعه وقلبك مسلم، واللي في قلبك في طرف لسانك، ولكن طرق لك البيبان، ما عندك زهر ما عندك سويرتي، عندك اللبس المس بنتي عندك قوي، وهذا المس راه غادي يدير لك روينه في الصحة ديالك، ونطلبوا الله سبحانه وتعالى الله يفاجئها لك. كنشوفوا البشرة البيضاء كذلك اللي هي مهمومه مغمومه. هاد السيدة كتقول لك اي واحد تكلم ما كاين حتى حاجة، كيدوي ما كاين حتى حاجة، دوا معاك السمر اللون ولكن مشموت، مشاكل عنده وداز عنده شمته وما فيش الخير. هاد السمر اللون البشرة البيضاء. كنشوفوا اللي تي مقلقة وباكيه وشاكيه وكتقولي الحاجة اللي كنحط فيها يدي ما كيسرش فيها الله، ونطلبوا الله يسر لك. هادشي اللي كنطلبوا من الله سبحانه وتعالى. انتي عندك الميمه، والميمه عندك ربانية، وعندك الميمه الحنينه اللي تمسح لك دموعك، ولكن عندك بركة سبحانه ديال الله سبحانه وتعالى، والميمه اللي تعطيك البركة وتعطيك الخير والتيسير، وما عرفتيش ليها بنتي. يمكن مشيتي درتي شي سبوب، شي حاجة ديال مول القلم. الجواد مسلمين ليهم، الميمه ما كتبغيش خدمة ديال مول القلم، بحال كتغير، بحال كتقلقيها، بحال هذه. وما كل واحد وبركته، هذه بركة الله. انت بنتي مهزوزة ومرفوعه، كاين الساعة اللي كتبغي تطجي وعزيز عليك الخريج بالليل، ومعصبه وباقه من الازواج، والباب ديالك مطرق، ونويتي واحد الطريق تشديها وما سهلش الله. كان معك واحد السيد كلام بالعز وبالمحبه بينك وبينه، في الاخر تقلب عليك، قلتي ما عندي زهر ما عندي سويرتي، لانك عندك الميمه، والميمه عندك الحنينه، والميمه الزينة، ما عرفتيش ليها، هي مقلقة عليك وراكي كتحلمي بيها، والفلوس الا كانت شي بركة واخا قليله في يديك كطير. عندك الميمه عطيها صوابها، غادي يكون عندك واحد الخير ان شاء الله يا ربي على طريق، وهاد الطريق فيها الخير وفيها واحد السيد حينطي غيكون عنده سفر كيمشي من طريق لطريق، غادي يسهل لك الله سبحانه وتعالى، وغادي يفرج همك، والغيار كله اللي في قلبك غادي يروح، حتى حاجة ما غتبقى لك. غير الميمه عطيها الصدقة وربي غيفتح لك بيبان ديال الخير. راكي انت معصبة وكتقولي ما عرفتش عندي السحور، ما عندكش، ما عندك سحر، ما عندك تابعه، ما عندك عين، ما عندك حتى حاجة، الحمد لله صافية كالحليب. واللي كنتكلم معاك راكي زهريه، اعطي الميمه والميمه غتقوم بشغلها، وربي اللي كيجيب، حنا غا سبب والكمال على الله، ورجال الله راه كاينين والربانيين كاينين، وراه كيعطي الخبيزه وكيعطوا الخير وكيعطوا التيسير اللي كيامن بهم، واللي ما كيامنش الله يهديه، لان ما قال لك ما عرف حالك اللي بحالك. الميمه اللي عندك كنتمنىك تعطيها صوابها، وغادي يكون عندك واحد الفرج كبير، وغادي يكون عندك واحد الفرحة. وفايته بنتي درتي شي سبوب ولا شي شميعات على نجوم الليل، وقلتي هاد الشميعات بينك وبين شي واحد ما شدوش ليا، لان عندك الميمه هو انت تخدمي وهي كتخسر مقلقة عليك. وكان واحد السيد مول الشباب كانت تهضروا كلام بينك وبينه حتى فرحتي وزهرتي معاه، وباقي تابعك هاد السيد، ولكن ماشي عزري، مازال الا بغيتيه ربي غيسهل عليك، ما بغيتيش كيبقى الاختيار ديالك. عندك واحد الطريق طويلة، غادي يكون الفرح وغادي يكون الخير ان شاء الله، وغادي تحيد واحد الغمة من قلبك. عطي غير الصواب للميمه بالتاكيد كنقولها لك، وغتكون عندك واحد الوريقه ديال طابله المخزن اللي غادا تصايبيها بالخير والتيسير، ونيتك على شي حاجة بغيتي كتمنايها في حياتك، permis شي حاجة اللي كتمناي توصلي ليها غادا توصلي ليها ان شاء الله، وغادي يكون علام الفرح كبير وغادي يكون الخير. وهاد العكس غادي تحيد لك العكس، السحر ما كاينش بالتاكيد. عندك الميمه وفايته عندك الشمته، وتغيرتي وبدتي على نجوم الليل بالبكا وتفقصتي، وكاينه شي وحده اللي كنتي داويه معاها وهضره معاها وقلبها ما مسلمش، وهذيك ما فيهاش الخير، لانك كنتي سبحان الله العلي العظيم شحال من وحده كتاديك، ولكن الله سبحانه وتعالى الميمه كتحفظك، غير انت ما عطيها صوابها. ومازال تفرحي وتزهري، ومازال تكون واحد المراة وسيطة بينها وبين واحد السيد اللي غتجيب لك شي هضره وكلام، مراة مزوجه، واش لولدها ولا لخوها ولا شي حد من العائلة اللي غادا تكون هضره وكلام. وهذا السيد راه عنده طريق ماشي في البلاصة اللي ساكنة فيها، كاينه شي طريق بينك وبينه، غادي يكون علام الفرح وغادي يكون الخير ان شاء الله، ومازال تنصري ان شاء الله، مازال يكون عندك الفرح، ومازال يكون الزواج، مازال الدميعات المهمة غتمسحهم ليك. ما تبخليش وما تنيسيش على راسك وما تقوليش شي حاجة خايبة ولا شي حاجة، راه كل حاجة ليها باب سبحان الله العظيم. راه ما نقولوا من هنا غدا من هنا غدا يصوب الله سبحانه وتعالى. يمكن شي حد قال لك عندك ثقاف ولا كذا، ما عندك لا ثقاف لا سحر لا والو، الحمد لله الكارطه ديالك صافية، عندك الميمه راه هي، وكاينه واحد العتبة كتدخلي لها كيكون فيها الصداع والمشاكل عندهم الميمه، الا كانوا الاهل ديالك الله اعلم، وراه غادي يكون الفرج وغادي يكون الخير وغادي توصلي الامنية ديالك. عطي صدقه للميمه وربي غيسهل لك امرك. مع السيد اللي كيسافر طريق طويلة، انا كنعطيك بالتاكيد الا بغى الله سبحانه وتعالى وربي غادي يفرج عليك. كنشوفوا كذلك واحد السيدة البشرة البيضاء اللي هي مع واحد الحنطي، وهاد السيدة اللي مغيرة ومشموته عليه وشمتك في شي حاجة، وكان معاك وتفارق معاك ومصدومه، ولا كان كيصيفط لك شي فلوس على طريق وما بقاش يصيفطهم لك، هاد السيد عنده الطرف الثالث. ردي بالك بنتي، الا ما زيرتيش الحبل حتى حاجة ما كاينه. انا كنقول هاد السيدة اللي خبرتك دابا، الا ما زيرتيش راه ما تعوليش عليه، لان عاطيك بالكفا كاين الطرف الثالث معاه. كنشوفوا واحد السيدة البشرة البيضاء اللي مع الابيض، هضروا كلام وهو كيتقلق عليها، وهي في طريق بعيدة، ولا هنا في المغرب ولا هو في طريق بعيدة كذلك، اللي هي بيناتهم واحد الطريق. نطلبوا الله السلامة. اللي كتقول لك واش فيه شي خير ولا ما كاينش، وكان شي نقاش بينك وبينه، غادي يكون خير وغادي يكون الصلح، وغادي ديري شي بركة الله عالم بالخير، وغادي يكون الفرح بينك وبينه، غادي يرجع لك بنتي بلا ما تبقاي تبكسي. الفرح كاين والفرح كاين ان شاء الله، والغيار اللي مشموته عليه والمشاكل اللي كان بينك وبينها ما غتبقاش بينك وبين هذا السيد، ما غتبقاش، وغادي يكون عندك علام الفرح ان شاء الله، وغادا تزهري وغادا توصلي داكشي اللي بغيتي، وغيدخلوا عندك شي فليسات الا كيصيفطهم لك هو، الله اعلم. غادي يكون واحد الصلح بينك وبينه، وكان كيتهلا فيك وقطع شوية يديه، ولكن ربي غادي يفرجها وغادي يصيفط لك شي حاجة ولا فليسات، وغادي يكون الصلح بينك وبينه. نطلبوا الله يسهل امرك، ونطلبوا التسليم. مرحبا مرحبا مرحبا. البشرة البيضاء، لا اله الا الله محمد رسول الله. بسم الله يا ربي. دابا نتكلموا على الحنطيه ان شاء الله. نطلبوا الله سبحانه وتعالى يفاجئها الجميع يا ربي يا ربي. بسم الله. سمعي فالك الحنطيه، نطلبوا الله الصحة والسلامة وجهه الله ورسول الله. بسم الله تسير الله. الحنطيه بنتي، السيدة اللي ملاقيه معاها وصاحبتك وكدوي معاها وكدوي معاك، وكان نقاش بينك وبينها، من الاحسن شديتي قارك. انا كنقول لك الحنطيه حسيتي بها غيره، حسيتي بها قلبها ما مسلمش، من الاحسن ما تبقاش بلا ما راه هاد السيدة راه كان عندها واحد الصديق. هاد السيدة اللي كندوي لك عليها بنت الحنطيه، كان معاك واحد السيدة بيضة، وهاد السيدة كان معها صديق وكتعاود لك على شي مشاكلها وهي شوية خفيفة، من الاحسن شديتي قارك. الانسان ما يبقاش يعاود الاسرار ديالو، من الاحسن، لان تعاودي شي حاجة زوينة راه بنادم كيغير منك. احنا البشر الله يسترنا ويستر جميع المسلمين، شي كيغير من شي ما كيبغي الخير شي، والله يسترنا وصافي. قليل اللي بنات الناس وقليل اللي ولاد الناس. طلبوا الله. من الاحسن هاد السيدة اللي مشاركة معاك وبينك وبينها هضره وشوية عاودت لك مشاكلك الحنطيه بنتي، ما عندك ما ديري بها، وشدي فمك وما تبقاش اسرار ديالك. راكي تصدمتي واحد الصدمة، وكان عندك شي مشكل مع شي واحد وبكيتي وشكيتي، ما تخافيش، الرجوع كاين. هاد السيد اللي تخاصمتي معاه كاين الرجوع وكاين الفرج، وكان واحد الحب قوي بعضياتكم. عندك علام الفرح، وعندك وريقه ديال طابله المخزن بعلام الزهر. الا هي التكاتبه راه كاينه. المهم بيت الزواج، عندك الزواج بهذا السيد. ما تبقايش تقولي صافي عييت مليت كذا كذا كذا، ولا تشاركي كلشي تقولي كلشي بحال بحال. لا، السيد اللي بينك وبينه نقاش وتألمتي وبكيتي وبقى فيك الحال وتصدمتي، غادي يرجع ليك وغادي يكون الفرج وغادي يكون الفرحة الحنطيه، وربي غيسهل امرك والشمسه غادا تفوت والخير غادي يكون ان شاء الله يا ربي. وكاين واحد السيد خور كيهضر معاك حاليا، ولكن واخا كيدوي معاك اللي هي بقى فيك السيد اللي شمتك، هذاك اللي قلتي شمتني وما بقاش معايا غادي يرجع لك، وهذا اللي حاليا كدوي معاه ما غاديش يبقى معاك. سمع الحنطيه بالتاكيد، راه غادا تكون عندك فرحه كبيرة، وغادا تكون عندك شي مناسبة بسيطة ولا شي حد شي عراضه ولا شي ضيف جاي عندكم، وغادي يكون واحد الخير كبير، وغتكون عندك شي عمل ولا شي حاجة كتسناي شي حاجة ديال الخير غتوصلي ليها، وكتسناي شي فليسات شي حاجة اللي غادا توصلي بشي امانه الله يسهل عليك. وراه كاينه واحد السيدة هازه الهم ديالك وبغات لك الخير وقلبها عليك. هاد السيدة مراة كتشرب الدواء ديال الطبيب، كتبغي لك الخير وكتدعي معاك بالخير، ما تخافيش، ردات الوالدين واقفين معاك، ربي غينصرك عليهم وربي غادي يفاجئها عليك، وهاد الغمة غتحيد. ولكن انت بعض الوقات راه كتنيسي كتقولي كل شيء بحال بحال، لا، ربي غادي يداه، ربي غادي يجيبو لك بين يديك بلا ما ديري حتى شي حاجة. الخير كاين. غادي يكون عندك الفرج وغادي يكون خير. ومازال كنقول لك وكنعاود، يمكن بجهد الله ورسول الله غتشدي واحد الطريق بعيدة، وهاد الطريق اللي هي غادا تفرحي ليها فرحه كبيرة ان شاء الله، وغادي يكون فيها هاد الذكر ولا غتمشي انت وياه وبعلام الزهر، وغادا توصلي لهاد الشيء اللي بغيتي، وغتجيك هاد الشيء غيجيك على غفلة فرحه وتفرحي انت، غتفرحي وتجيك بواحد الصدمة كتجي غريبة بان السيد تفارق معاك ورجع ليك. غادي يرجع ليك وغادي يكون خير، وغادا تزهري وغتكون شي حاجة بين يديك ديال الخير، ولا شي حاجة باغا تدخليها للمحل، ولا شي حاجة في الامنية ديالك باغا توصلي لها غتوصلي ليها. غير انت ما تبقايش تعصبي، وما تبقايش تشوفي المراية بالليل، وما تبقايش تبكي بالليل. حاجة وحده اللي كنطلب منك، ديري الشبه والحرمل والفيجل والخزامه والحبه السوداء، ديريهم في الماء وبيتيهم ومعاهم الخزامه، والغد الماء ديالهم تعومي به، اما بالاثنين مع الظهر، اما بالخميس، اما بالجمعة. الماء ديالهم صفي داكشي، خليه تيكرم وعودي تبخري به الجمعة مع الوقفة، وديك الميها عومي بها الماء عادي. راه ما عندك حتى حاجة، كاين غير الخير، كاين شي عين وشي تابعه راه غادا تحيد بهاد المسائل، وربي غادي يفرج همك ان شاء الله. نطلبوا الله يكون خير. كنشوفوا واحد البشرة الحنطيه اللي هي مألمه مصدومة بينها وبين زوجها، محارت ما عرفت اش دير معاه. الراجل تقلب عليها، الراجل لا حيا في الدين عازل فراشو، السيد ما بقاش معاها contact، عيات شكات ما عرفتش مالو، لان هاد السيد كتشك فيه شكوك، والشكوك ديالك حقيقة. هاد السيدة بنتي غادي يدور حتى هي لا كديري شي حاجة راه غادا تشد لك بالزهر وبالخير. هاد السيد اللي هو زوجك غيدور حتى هي وغادي يجيك، ما تلوميش، راه مريض في صحته، راه مقلق، راه ما تلاش يعقل على ولادو، ما تلاش كيعقل عليك، ولكن غيدور حتى هي ان شاء الله. لا كديري شي حاجة راه غتكون لك ناجحة مخيرة، راه غادي يرجع ليك وغادي يعاود لك الاسرار كاع اللي كان يدوز غيابيا عنك، غادي يعاود هذاك الشيء كله، غادي يقولوا لك ان شاء الله. غادي يكون الخير وغادي يكون الفرج، وراكي بنت الجواد وبنت رجال الله، وحاجتك ما هي ليك، وراكي عندك العين وعندك التابعة ومتبوعه، وفايتين طعنوك شي ناس وغاروا منك ولا حسدوك، والهضره من الاقارب ماشي حتى من البعاد اللي هما دواو معاك ومن عائلتك ماشي بعاد، وكاين اللي ما بغاش لك الخير ولكن حسيتي، ولكن كتقولي نفضل نبقى وحدي. الحمد لله غادا توصلي وغادي تجمع شملك بنتي، وغادي يكون خير وغادي يكون الفرج، وغادي هاد الهم يتحيد منك ان شاء الله. اما كديري شي حاجة غتكون لك من المحبة، اما غديري شي حاجة، اما كديري اما غديري، غادا تكون لك بالرزق وبالتيسير وبالخير، وراجلك غادي يرجع كانه يلاه تزوج بيك. لان هاد السيد ما تلوميش، هو يقدر يخرج الكلام السيء، ما تبقايش تشارحي معاه لانه ماشي لخاطره، ولكن ربي غادي يفرجها عليك وغادي تجمع شملك ان شاء الله. راكي ما عندك الزهر لا في حباب ولا في العائلة ولا في التحد. كيقولوا انتي تحلبي الحليب وهما يحلبوا عليك القطران. انا نجيك من الاخر ونقولها لك، لان الحساب ديالك بنتي مزيان ماشي خايب، ولكن متبوعه من الاقارب، وكاين اللي كيغير منك، وكاين اللي كيضحك في وجهك ويضحك من وراك، ولكن ربي والنية وجوادك راه ناصرينك وحافظينك. عندك رجال الله ورجال الله زوينين والحمد لله، ما كاين حتى حاجة خايبة منهم، وباغينك وكيحبوك. غير انت صبري شوية وديري شي حاجة ديال المحبة، وربي غادي يفاجئ لك وغادي يكون الخير ان شاء الله. كنشوفوا واحد السيدة كذلك حنطيه اللي هي مألمه مألمه مألمه، واحد التأليمه خايبة اللي هي واقفة بينها وبين الزوج ديالها على الطلاق. هاد السيدة بنتي عنده سحر، والسحر من طرف الاهل ديالو. هاد الاهل ديالو ما بغاوكش بصفة عامة من نهار الاول، وداز عندك مشاكل. نقول لك في خطبه، نقول لك شي حد اقارب منه في خطبه، في عرس، شي حاجة. كنقول لك بنتي جمعي راسك، راجلك ماشي لخاطرو عنده سحر، لانه هو كان مزيان معاك، داروك انت اللي كتسحري، ولكن ماشي انت اللي كتسحري، هما اللي كيسحروا. جمعي راسك باش ما يكون ورقة ديال طابله المخزن بينك وبينه، ردي بالك لانك متبوعه على الطلاق. راكي مغيرة واحد التغيره ومريضه في عظامك، وكتجيك الوجعه تحت البطن ديالك، راكي بالسحر وكيضرك الراس، وكنت تشوفي تشربي الفاني ديال الراس ما تكثريش فيه، راه غاديري التباطيل. بطلي راسك وبطلي لهاد السيد، من الاحسن ما توصلوش طابله المخزن، ونطلبوا الله سبحانه وتعالى الله يسر امركم والله يفيضها عليكم بالخير وبالتيسير بجاه الله ورسول الله هما للكحل. ومع السلامة عليكم. واللايكات.